خير يا مكر؟ الحوار اللي بكلمك فيه كل مره وبتديني وش. برضك الكباريه؟ ايوه يا شيش كباريه، وقلت لك كباريه محترم هتشتغل فيه اليوميه الواحده بفلوس طرش. وانا قلت لك 5000 مره مش هشتغل في كباريهات يا شيخ خليل، ما تريح روحك بقى. طب بلاش. طب اقول لك ايه، النهارده فرح ابن المعلم فارس ابو العينين، اكبر تاجر قطع غيار سيارات في بولاق العيله كلها. لا انا مش جاي معايا برقص خالص اليومين دول يا مكر. انا مش فاهم انت بتحب الفقر ليه يا ايشش؟ اقول لك ده فرح معلم كبير ومعلمين مصر كلها هتبقى فيه. انت قلت اكبر معلم قطع غيار؟ اه. يعني المعلم رجب الجريتل هيبقى موجود هناك؟ اكيد، ده بينه وبين المعلم فارس شغل كتير، الاتنين معلمين كبار قوي. انا هرقص في الفرح يا شيخ خليل، وبعد كده اتفاقاتك تبقى معايا انا، وبوشكاش ده بقى تركبه الوز، ما يعرفش حاجه خالص عن اتفاقات. خلصانه يا ايشش مصر.